أهلا الكرام في وطني الحبيب، أهلي السوريين في كل مكان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوضع في سوريا اليوم وصل إلى حال غير مسبوق. سوريا التي كانت تصدر منتجاتها للعالم بات أكثر من 85% من أهلها تحت خط الفقر، وأكثر من 11 مليون بحاجة للمساعدات الإنسانية المختلفة. 50 عاما وحرية واقتصاد وقرار الشعب السوري مصادر حتى في أبسط الأمور. لذا كانت الثورة من أجل تمكين هذا الشعب من استعادة حريته وقراره. ونحن في قوى الثورة والمعارضة نقولها بكل وضوح أن هدفنا ليس الوصول إلى السلطة، وإنما أن يتمكن الشعب السوري من اختيار من يكون في هذه السلطة. الجهة الوحيدة المسؤولة عن معاناة الشعب السوري وعن انهيار الاقتصاد هو بشار الأسد والدائرة المحيطة به. إنهم مسؤولون عن كل ما جرى ويجري. رهنت هذه العصابة الحاكمة مقدرات سوريا وإمكانياتها الاقتصادية ومستقبلها لصالح روسيا وإيران في اتفاقيات مذلة، ليدفع الشعب السوري ثمنها زمنا طويلا مقابل بقاء هذه العصابة في الحكم. نعمل على مراجعة جميع الاتفاقيات والمعاهدات التي أبرمت وأثرها على مستقبل واستقلال سوريا باعتبارها تمت من جهة غير شرعية. هذه العصابة مستعدة لتقديم تنازلات الجميع ما عدا الشعب السوري، وستسعى للالتفاف حتى على قانون قيصر. قانون قيصر لحماية المدنيين الذي يستهدف حصرا مصالح هذه العصابة وأفرعها الأمنية وكبار المجرمين فيها وكل من يدعمها في القتل من دول ومؤسسات وأشخاص، ويحرم هؤلاء المجرمين من الاستفادة من الفيتو الذي عطل مجلس الأمن طويلا. قانون قيصر لا يستهدف المدنيين بل يحميهم، فهو يستثني المواد الغذائية والمساعدات الإنسانية والطبية. نتذكر جميعا أن السوريين الذين ثاروا على هذا النظام قدموا تضحيات غير مسبوقة في تاريخ الشعوب. ثاروا من أجل سوريا كل سوريا، ومن أجل الشعب السوري كل الشعب، ومن أجل أطفال سوريا كلهم، ليعيش الجميع في وطن حر كريم آمن ومزدهر. أمامنا الآن كشعب سوري بكل اصطفافاته فرصة حقيقية لأن يكون لنا كلمة وبصمة في صياغة مستقبل سوريا التي نحلم بها جميعا. لا تضيعوا هذه الفرصة، لأن الفرص الضائعة تكلف كثيرا، تكلف أرواحا ومزيدا من المعاناة، وشعبنا لم يعد يتحمل المزيد. كل يوم إضافي تبقى فيه هذه العصابة الحاكمة في دمشق سوف يدفع السوريون فيه ثمنا غاليا. فهذه العصابة لا تعرف إلا لغة القتل والتدمير، وستسعى للهروب إلى الأمام من خلال افتعال حروب وهجمات جديدة. لا مستقبل لسوريا مع بقاء العصابة الحاكمة وإصرارهم على الحل العسكري. إنما نراه اليوم من عودة للمظاهرات والحراك له دلالات عميقة من حيث الشعارات ومن حيث الأماكن التي تخرج فيها هذه المظاهرات. فتحية للشباب الأبطال في السويداء ودرعا وإدلب ودمشق وحلب ودير الزور وفي عموم سوريا. أهلي السوريين، هذه العصابة في مرحلة انهيار، وما نشهده اليوم هو بمثابة المخاض لولادة سوريا جديدة، سوريا الحرية والكرامة والازدهار. لنكن جميعا على قدر التحدي والمسؤولية من أجل شعبنا ومستقبل أبنائنا جميعا. لنكن موحدين وليستمر الحراك من أجل الخلاص، ولننطلق نحو غد أفضل.